السلام عليكم، واش راكم؟ ان تكون لاباس، صحتكم مليحة. اليوم راح نبداو قصة جديدة بقلم الكاتبة جمانة والكاتبة سجا. ان شاء الله تعجبكم الحكاية هذه وتدوا منها عبره. ويلا نصلي ونسلم على خير المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم ونبداو الحكاية. تزوجت سلفي، منال السامي. ساعات الانسان يكون داير طريق في باله راهي مصيره مية، يخرج له طريق خلاف ويبدل له مجرى حياته كامل. و des fois قرارات الوالدين راح تأثر على حياتك وتخليك تدخل في مستنقعات ما عندهاش مخرج. وهذا واش راح يصرى في القصة هذه. أنا منال، عمري 25 سنة، حبست قرايتي ملي كان عندي 13 سنة، يعني ما قريتش بزاف. تربيت في عائلة متشدة بزاف، ما كانش دخلات والخرجات هذو معاهم، عائلة بسيطة. الاب تاعي كان فقير بزاف، كان جهدو يصور المصروف تاع اليوم. ما كناش ناكلو bien وما كنتش انايا نلبس مليح ثاني، malgré اي واحد يشوفني يتمناني من ناحية الجمال. ما عنده ما يخصني، جاية روجيه بزاف وخرجت الماما جايين عينيا noisettes، اي واحد يشوفني نعجبه، mais من الفقر ما كانش خلاص اللي يشوف فيا، بحكم ما كنتش نعرف نلبس ولا نهضر، كنت بزاف هادية. عائلتي ما شفتش معاهم طعم الحنان خلاص، كانوا ناس قاسيين بزاف، كلش عندهم بالضرب والعنف. بطلوني من القراية malgré كنت نقرا في سن صغير، تحت الشعار ما عندناش بنات يقراو. تقبلت الواقع تاعي وتعايشت معاه، رجعت نهمبر عليهم وما نخرجش من الخدمة تاع الدار. عائلتي متكونة من 4 خاوتي وأنا واختي وبابا وماما. خاوتي زوج متزوجين، حسين وعلي، وزوج مازالوا أنور وعلاء، واختي الصغيرة عندها غير 6 سنين برك. أنا طبعا ملي جيت للدنيا هذه وأنا نتمنى أنه والديا يحنوا عليا غير شوية. كنت نمرض واحد ما يجي يطلع عليا، كنت ندير كل شي وحدي، نوض وحدي وندير أعشاب باش نريح. عانيت بزاف في صغري وما زال نزيد نعاني معاهم. مش اللي داروه فيا ما داروهش عدياني فيا. الحكاية تاعي بدات نهار ديسيدات خالتي تزوج بنها الصغير، عرضتنا وعيطت لنا من قبل يعني باش نعاونوها، mais بابا ما حبش، قالها انت يا روحي دوكا، mais هما ما يروحوش حتى يقرب العرس. انا عجبني الحال على خاطر كان نروحوا ليهم راح غير نهمبروا عليهم، لانه دائما منين نروحوا العروس يعني لعراسهم نعانيو معاهم، يحطوني انايا وين الماعين برك ويخلوني بالسوايع. بحكم ماما ما عندهاش جنس المشاعر كانت تخليهم يديروا فيا واش يحبوا. كانت حتى انها تبعثني لجارتنا كي تزيد، malgré كانوا عندها اولاد، mais ماما ما يهمهاش الامر، كشغل مانيش بنتها. malgré كلش كنت نتقبل اي حاجة تصرالي ونرضى بمكتوبي كما كان الحال. ريحت في الدار مع خاوتي واختي نخدم عليهم حتى الحق العرس اليوم المشؤوم بالنسبة ليا. كانت عندي جارتنا انا وياها وصحابات، رحت ليها قلت لها معليش تعطيني حاجة يعني نلبسها في العرس. مع الاول قالت لي ما عنديش، mais من بعد بلاك غاضتها ولا حاجة هكذاك، راحت جبدت روبه حمراء serrée جاية تهبل، جاية مع la taille تاعي لتحت محلولة لحد الركبة، تهبل هذيك الروبه، mais ما شكيتش تخليني ماما نلبسها. قلت لها في بلاصتها ساره ما نظنش ماما تخليني نلبس حاجة كيما هكا. قالت لي لا عندك واش تلبسي حتى تخيريه. انا كي قالت لي هكذا غاضتني منها بزاف، خزرت فيها وهزيتها ومشيت. يا اخي للدرجة هذه وليت نسلف مع عند الناس ويزيدوا يعايروني من الفوق. اللي مجرب احساس الفقر راهو يعرف، لخاطر انا jamais لبست كي البنات ولا خرجت للبحر ما نعرفوش خلاص، دايما في الدار نعرف غير الشغل. دوكا كي نشوف بنات صغارات قايمين برواحهم الماكياج والماسكات وهكذا نقول انا وين وهما وين، انا وين محلي من هذو البنات كامل. من بعد نستغفر ونقول مكتوب ربي ما لازمش نجهل. وليت رحت للدار لقيت بابا عند الباب، قال لي وين كنتي؟ قلت له كنت عند جارتنا برك. قال لي ما زيديش تخرجي بلا ما تقولي، فهمتي يا؟ وليت سكت ودخلت شومبرتي، قلت ندوش. وليت حميت الماء معاناة ولا غير ودوشت انا واختي، وكان ما عندنا لا lisseur لا والو. نخليه مطلوق حتى ينشف. مزية حنايا شعرنا مليح تالي كون رانا تبهدلنا. وليت لبست انايا la robe هذيك وجيت نهبل فيها برك، درت هكذا serre-tête كانت عطاتها لي بنت عمي، واختي ثاني لبست روب عادية ودرت فوقها حجاب وخرجت. لقيت بابا يستنى فينا، قالنا ازرابو يا وجوه الهم، دايما يعيط لنا هكا، mais متحملين. ولينا ركبنا مع عمي لخاطر هو اللي ادانا، حنا ما عندناش طوموبيل، mais عمي لبس عليه، mais jamais لا تفكر اخوه، des fois نباتو بلا عشا jamais واحد تفكرنا، حتى خاوتي متزوجين لباس بيهم، mais jamais لا تفكرونا، يمشيو بريا ننساهم. يماهم ما يجيوش يشوفوها على خاطر ما لقاوش منها الحنانة طول، يعني طول عمرنا وهي قاسية علينا ومعانا وما تعرفش الحنانة في قاموسها. المهم ولينا ركبنا ووصلنا ثم لقينا الغاشي grave، هبطت انا واختي ودخلنا للدار. خالتي لقينا نساء عندها grave، انا ريحت غير نحوس على ماما، غير شافتني قالت لي مزية جيتي روحي عاونيهم. ريحت غير نخزر فيها هكا ماهيش راح تتبدل خلاص، تحب كي يديروا بنتها بونيشة تموت. وليت نحيت حجابي، هي شافت روبا وهي شعلت، قالت لي هذه روبا تلبسيها وين حاسبه روحك، وين راكي جاية يا وحده الخامجه، دوكا تنحيها نقطعها على لحمك. انا ما نعرف منين جاتني هذيك الشجاعة ومنين جاني ذاك ال courage، قلت لها ما نحيهاش. تخيلوا ضربتني كيف قدام النساء، انا تشوكيت mais نستنى منها كل شيء parce que تحب تشوفنا في الذل. وليت خرجت وجيت في الدوش وبكيت حتى طرطق راسي، ما خرجتش من ثم حتى انا اكليت راسي. هذه البداية برك، مازال نزيد نعاني في حياتي بسبة الوالدين هذو. وليت غسلت وجهي قلت ما لازمش نضعف parce que اللي مجروح من عائلته ماهوش راح يتعافى. سقمت روحي شوية وخرجت، ريحت مع البنات، ما حبيتش نروح وين يما برك باش ما يصراش مشاكل من جديد، parce que هي ترفد الحق بزاف. وليت قلت نقعد في الصالون mais هكذاك وما سلكتش من هضرة الناس اللي يجي تقول لي تقراي نقولها لا لا، mais هما يحبوا يجرحوني بالحاجة هذه. حتى بنات خالاتي يهضروا غير على دارهم، وكي نحكي يقولوا لي وانت يا واش تعرفي. يعني العرس هذا دار لي القنطه نتاع الصح، وندمت بزاف اللي جيت ومازال نزيد نندم اكثر واكثر. وليت جبت ريحت وحدي ونشوف في عجوزه لابسه كلش كحل، ملي دخلت وهي تشوف فيا انا ما ارتحت لهاش، قلبي عاد مزير من جهتها. ريحت هي وتخزر وانايا نخزر منا ومنا نزيد نخزر فيها. وليت هبطت عينيا على خاطر كي تخزرني هي ما تريحنيش خلاص، تحسيها ماشي انسانه عادية، وجهها كحل. انا خفتها الصح تاع ربي، وليت نلهي في روحي غير باش ما تجيش عيني في عينها. من بعد شوية عيطنا نتعشى وحمدت ربي، قلت على الاقل ما نريحش نشوف فيها. وليت نوضت انايا واختي اتعشينا bien parce que الماكلة هذه ما نشوفوهاش غير في العراس. وليت قلت نروح نغسل فمي ونعيط لبابا يجي يديني. اي انايا دخلت للدوش قد قد وحسيت واحد مورايا مع دورت يا يما الحنانه، نلقى هذيك العجوزة. انا مت وحييت تبكمت، وهي ضحكت معايا. قلت لها خالتي كيش ما احتجتي؟ قالت لي احتجتك انتي. قلت لها كيفاه؟ قالت لي انتي متزوجة ولا لا لا؟ قلت لها مانيش متزوجة. قالت لي تقراي؟ قلت لها لا لا ما نقراش. قالت لي واش ديري؟ قلت لها قاعدة في الدار. قالت لي ملا عليك نحوس. قلت لها كيفاه خالتي؟ قالت لي شحال عمرك؟ قلت لها 19. قالت لي وينها ماماك؟ وريتها لها، mais انايا كنت صغيرة ما نعرفش للخرطي هذا، يا ريت ما وريتلهاش ماما شكون، parce que العجوز هذه راح تقلب لي حياتي رأسا على عقب. وليت خرجت وانايا ريحت نرد في النفس، خلعتني grave. وليت قلت دوكا نلبس قشيه ونروح، كون نزيد شوية راح نهبل تاع الصح. كي جيت خارجه نعيط لاختي باش نروحو parce que يما تريحت بيت ثم، لقيت ماما مع العجوز هذيك ومشايخين هي وياها والضحك داير حاله. حسيت بلي كاينه حاجة. Mais ما اهتميتش، وليت حوست على اختي، قلت لها هيا نروحوا عمري، قالت لي راني واجدة. انا قلت لها نروحوا وبعثي واحد من ولاد خالتي يعيط لبابا، قالت لي دوكا نجي. راحت وماما جات، ما حبيتش نحكي معاها malgré يما وكل شيء، ماشي اللي دارته ما قدرتش نسامحها عليه. قالت لي روحي للدار يا كلبه افرزيها مليح. قلت لها علاه واش كاين؟ قالت لي افرزيها وسكري عليا فمك زريعه الخامجه كنتي كي بويك. ماما ما تحملش بابا مرة، بحكم خطره لقاتو خاينها مع وحدها خلاف من ثم رجعت تتمنى له الموت. Normal منين تتلاقاه تشبعو معاير يولي حتى هو يضربها. Mais الضرر الاكبر في الدار هذه هو حنايا، parce que كنا نشوفوا صوالح هذو كامل قدام عينينا ونسكتو. وليت لبست انايا حجابي وخرجت، روحت للدار طول رقدت parce que عييت تاع الصح. الصباح نضت صليت الفجر وقلت لازم نفرز الدار قبل ما تروح يما تقلب عليا الدار، لازم على الاقل ما نخليلهاش فرصة انها تعايرني. بديت في الكوزينة فرزت كل شي، زدت الصالون شنابر زوج، رجعت الدنيا تبرق بريق malgré دارنا صغيرة وماهيش مخدومة مليح، mais كي تتفرز ترجع تسخف برك. وليت درت الغدا مرقه وخبزت الكسرة، من بعدها رحت حميت الماء تدوشت parce que وليت في حاله من الشغل تاع الدار. ريحت نشف في شعري هكا وبابا دخل قال لي حطي لي ناكل، حطيته ليه وليا واختي ثاني. قال لي الكلبة تاع يمك ماهيش مروحة، قلت له من بعدها يجي. قال لي الله ليا يجيبها ويهنينا منها، ما ربحت منها والو من نهار دخلتها للدار هذه وانيا في الهم، عراتني وخلاتني نطلب. شوفي خاوتك كي عادوا نساهم حراير، داروا دار وداروا التاويل، غير انايا نروح للعفن، يعني نروح للعفن هذا. انايا سكت عليه ما حبيتش نجاوبه parce que كان نجاوب يقلب عليا الدار. Mais في قلبي انت اللي ضيعت دراهمك غير في الشراب والنساء. كما كان الحال تغدينا بالهضره الزايدة تاع بابا من اللي يريح وهو يسب في يما وحنا غير ساكتين، parce que هذه رجعت عادة عندنا ماشي حاجة جديدة. ولا ناض خرج واني غسلت الماعين هذوك وفرزت الكوزينة وقلت نروح نتسطح شوية. رحت تكسلت في لاط انا واختي parce que ما عندناش السرير، تحضنتها وقلت لها ارقدي شوية. ريحت غير تخزر هكا فيا، من بعد قالت لي منال راح نبقاو هكذا حابة نقرا. قلت لها ما عندنا ما نديرو بنتي، بوستها وقلت لها كي اليوم ان شاء الله تقراي وتتخرجي، mais اصبري برك يا اخي. ولات تحضنتني وقالت لي ان شاء الله. اختي هذه اسمها تقوى، هذه عينيا نحبها نموت عليها، وانا اللي ربيتها من اللي زادت، وانا اللي نقوم بها نحبها، نحيها من عندي ونعطيها لها. حتى هي متعلقه بيا بزاف اكثر من ماما، حتى انها ما تقربش ليها خلاص parce que يما عايشه غير روحها c'est tout. خدمتها الوحيدة تدي وتجيب الهضرة وال politique مع نسا الجوارين، تخلي دارها وولادها وتروح تجيب اخبار الناس. وليت غفيت شوية سمعت الباب يخبط بالقوة، تخلعت نضت قلت بالك بابا كي خرج نسى المفتاح. غير فتحت لقيته علي، قال لي وين كنتي يا؟ قلت له كنت راقده هذا وين سمعت الطبطيب. قال لي منا وغادي غير نطبطب لازم تحلي فاهمه؟ قلت له ايه ان شاء الله. هذا اخويا خافو بزاف parce que مرتو اللي تمشيها على رايها، كانت تقول له منال كاش ما قاتلي يجي يقتلني، نحاول نتفاداها قدر الامكان. ولا دزني وقال لي بعد يخليني ندخل. يما وين راهي؟ قلت له مازال ما روحت من العرس. قال لي دوكا تجي ونتفاهموا. قلت له علاه واش كاين هذا؟ قال لي واش دخل جد مواليك؟ قال لي اخدمي خدمتك وطيري من عليا يلا. سكت انايا ما حبيتش نخالطو لان طريحه تاع الموت من عنده. قلت sûr كاش ما قاتلو مرتو وجاي يحاسبنا، دايما نفس السيناريوهات تاعو parce que هو خو مرتو، كنت تقول له موت اي موت ما لبليش علاه، بالك قاعد يحبها بزاف ولا ساحرته الله اعلم. وليت رحت انايا جيت في ال chambre وقعدت مانيش حابة نقابلو، لي اشريها لي شوية هكا. معناتها معول عليا. هيا قعدت ثما، سمعت الباب تخبطت، وليت طليت لقيتها يما، قالت لي تحركي ردي عليا هذو، كانت جبت صوالح من العرس. قالت لي بويك راهو هنا، قلت لها ماهوش هنا، mais خويا علي او هنا. قالت لي وهذا علاه جا؟ قلت لها ما نعرف. وليت دخلتهم الكوزينة وهي راحت شافتو، نسمع غير في العياط، ما حبيتش ندخل انايا وندخل روحي. من بعد كي شفتهم كثروا فيها دخلت كيما كنت متوقعه. قالها علاه ظالي تعايري في مرتي بلي ما تجيبش الولاد، وصل وين قالها وانتيا كي جبتي واش درتي يا اخي، واحد ما راهو سامع بيك لا حيه ولا ميته. هو قالها هكا، ناضت تغوث، سمعت الجوارين كامل تعيط وتبكي وتقول له جبت اعداء ماشي ولاد، انا اللي كنت نمسح لك فيا اخماجك واللي تدير لي هكذا يا واحد الكلب. ما خليتلوش، وهو هبط راسو وخرج. وهي لحقت واحد البرا، قالت له نزيد نلقاك هنايا نعفسك برجلي. الجوارين كامل خرجوا يطلوا يموتوا على التقرعيج. انا غير نتفرج parce que هذه الحالة والفتها، كل ما يصرى له مشكل مع مرته يجي ليها، ولا راح هو وهي ريحت قدام الباب وتبكي. صراحة غاضتني بزاف، وليت قربت ليها وقلت لها ماما نوضي نروحو، mais زادت كملتني انايا معاه. قالت لي روحي خطيني يا وحدك كلبه، الظالم قابلتني لا زواج لا والو، وقتها يخطبوك نتهنى منك ومن زريعتك الكلبة، كنتي كي باباك نفس الشي. انا تشوكيت، فضحتني قدام الجوارين. ثم حسيت صح بلي ما عنديش يما، يا ريتها ما تكونش يما الحقانيه، parce que الام تاع الصح ما ديرش هكا في بنتها. دخلت جيت في chambre تي وبكيت، حسيت روحي وحدي، حابة غير نتهنى، هما خلاص حابين غير يتهناو مني. علاه انا واش درت في حياتي حتى نعيش هذه المعيشة كامل؟ جهلت دا الصح، وليت غير نقطع في شعري ونبكي بالشهقه. اختي تخلعت فيا، جات تجري قربت ليا وتحضنتني، وانا كنت محتاجه الحضن هذاك بزاف بزاف. زيرتها عندي وولينا نبكي في زوج. قلت لها تفرج ان شاء الله، تفرج بنتي، دوكا هذا اليوم راه غير عقبة برك. المهم فوتت هذاك النهار في chambre تي، ما خرجتش خلاص، غاضتني منها وغاضني الحال منها بزاف بزاف. بت بلا اصلا هي ما جاتش ليا خلاص، ما حوستش عليا ولا وراني نزوي، راه غير كي جا بابا زاد خلطتها معاه ولا ضربها، من ثم ما بانتش حتى الغدوة. نضت انايا مكسرة parce que ما رقدتش البارح، رحت توضيت صليت وخرجت ندير في الفطور، لقيتها ثم في الكوزينة، ما حبيتش نحكي معاها. وجدت الفطور وحطيته ورحت عيطت لتقوى تجي تفطر، ريحنا مع بعض، ما هي غير تتخنزر. شربت الحليب، حتى انا شربت الحليب فوق قلبي parce que ما نحبش نكون ثقيلة على الناس ويشوفوا فيا هذيك النظرة العيانه. وليت نوصل غسلت الماعين، لقيتها واقفة ورايا، قالت لي سيقي، قلت لها يا اخي سيقت البارح برك. قالت لي مازال الخماج في الدار، روحي سيقي وسكري عليا فمك لا تدي طريحه اصباح ربي. وليت رحت وسكت انايا على سعدي ووعدي. تعبت تاع الصح parce que كل يوم نسيق. من بعد سمعتها تهدر هي وبابا وقالت له خمم فيها مليح ولا غير عرضها ما يتعوضش. انا ريحت غير نسمع، ما فهمتش على واه، يعني على واه راهم يحكوا بالضبط، واش من عرض هذا؟ قالها هو خليه من بعدها ونرجع لك الخبر. خرجت هي تضحك، خزرت فيها وخزرت فيا، قالت لي عن قريب تفكوا منك ان شاء الله. قلت لها علاه واش كاين؟ وانا راح نروح ثاني. قالت لي مع الوقت تعرفي. صراحة انا خفت، يعني وين راح يبعثوني هذو؟ وليت كملت شغلي، حاولت نتناسى الموضوع. كي جينا نتغداو نشوف في بابا يخزر فيا خزرات ماشي normal، شغل حاب يقول حاجة ومقدرش. قال لي منال. اليوم جاو خطبوني فيك وراح نمدك. انا كي سمعت هكا وقفت، قال لي كيما قلت له مانيش قابلة وما نتزوجش، مازلت صغيرة، ثم كان عندي غير 18 برك. قال لي تزوجي ويدك فوق راسك. نضت نبكي انايا، قلت له ما نتزوج، قلت لك ما نتزوج، ويقلب الطابلة عليا وينوض ليا. قال لي انتيا ترجعي لي الهضرة، تتزوجي بالسيف عليك ثاني. وانا تهسترت، قلت له ما نتزوجش، وليت اللي نلقاها نطيشها هكاك ونخبط فيها. وكي شافني هكاك زدت هبل هبل وخرج على عقله، جاري يقتلني بالضرب. واخر حاجة دارها ضربني بركله للكرش حتى رعفت. من بعدها رجعت نحس بضبابة هكا بين عينيا، وليت ما نشوفش خلاص. من بعدها ما جبتش الخبر خلاص، حتى فطنت لقيت روحي في شمبرتي وتقوى فوق راسي. حسيتها مخلوعة كي تفكرت انا واش قال لي، خلعت كثر وليت نبكي، ماشي واجدة دوكا نتزوج والله. وليت حضنتها ونخفف عليها باش ما تعقدش، قلت لها ما تبكيش بنتي، ما بيا والو، انا غير دخت برك وني مليحة. قالت لي صح، قلت لها والله مليحة. شوية هكا ودخلت ماما تضحك وميتة بالفرحة، قالت لي نضتي يا وحدة الكلبة. سكت، قالت لي على بالك باللي التمثيلية هذه اللي درتيها ما كيش راح تتزوجي زعما، يو تتزوجي وبالسيف عليك ثاني، فهمتي يا؟ وانا اللي نديسيدي في الدار هذه ماشي انتي. قلت لها يا اخي انتي يا صح يما، انتي يا صح يما انا. قلت لها هكا وهي قربت ليا وعطاتني كف، قالت لي يحرق راستكم ونهار اللي ولدتكم فيه والنهار اللي تزوجت فيه باباكم وعيشت الميزيرية اللي راني فيها، روحي تزوجي نتفكوا منك، مناش حاملينك هنايا. انا هي قالت لي هكا وليت نبكي بالشهقة، قلت لها علاه فاش خسرت معاك انايا، ياك طول عمري نخدمك وساكتة، واش درت لك؟ ولات خرجت انايا ريحت غير نبكي، ما عنديش حل نقبل وصاي، parce que كان نقول ما نقبلش يعيط لخاوتي يقتلوني بالضرب، ما عنديش مخرج خلاف. ريحت في شمبرتي والدموع ما حبوش يحبسوا، حسيت روحي يتيمة الوالدين، والدي عايشين بصح ميتين. واللي خلعني كثر العريس هذا parce que هو قلبي كان ناغزني من جهته، واحساسي راح يخرج صح وما يخيبنيش، واللي مكتوب له الشقاء ما هوش راح يريح نهائي. ريحت هذاك اليوم كامل وانا في شمبرتي، ما خرجتش مرة منها، مانيش حابة نقابلهم في نفس الوقت. ضرني قلبي وحسيت راح يطيشوني. ملي كنت صغيرة كنت نتمنى انه ندي واحد نحبه، parce que نسمعهم يحكيو كيفاه يقوموا بيهم، نتمنى انه انا نتحب ونعيش bien. Mais dommage هذيك الليلة بت نبكي، رقدت بلعشا. الصباح نضت صليت ودعيت ربي فرج عليا، خرجت طيبت الفطور ونضت هكا وزدت نوضت اختي يعني باش تفطر، وفي نفس الوقت حبيت نبدل لها الجو parce que البارح انخلعت وماشي حابة تتعقد من المشاكل هذو. حنا نفطروا ماما دخلت قالت لي واش رجع عقلك على راسك، خزرت فيها ما حبيتش نجاوب، قالت لي على ما كيش حابة تتزوجي واش راح ديري هنايا هكا كبرتي؟ قلت لها 18 كبرت. قالت لي هي كبرتي واش تريحي ديري عندي، خلي تتزوجي نتهنى منك. قلت لها مانيش حابة نتزوج ومانيش راح نقبل وراح ندير لكم التبهديل. هي سمعت هكذا المراة جات هبلت، حكمتني من شعري الجلدة تاع راسي طيرتها، قالت لي تقبلي بالسيف عليك ويا ويلك اش ما ديري، والله وندفنك يا منال، ماشي انا اللي تلعبي عليا. وانا غير نبكي ونقولها طلقيني، وباش طلقتني قالت لي روحي ديري شغلك وسكتينا خلاص. خرجت وانايا ضميت روحي وريحت نبكي، قلت علاه ما تحسش بيا، علاه راه يصرالي هكا، علاه غضتني عمري بزاف. نضت قلت لله روحي شوية بالشغل بالك نرجع مليحة، parce que البكا هذا ما عنده ما يفيدني. وجدت الغدا وسيقت وحطيت كلاو، هما انا ما حبيتش ناكل، مانيش مليحة خلاص. انا في chambre تي وهي جات قالت لي غدوه يجوا يشوفوك وجدي روحك. قالت لي هكا وانا هبلت، قلت لها والله ماني متزوجة بالسيد هذا، ما نعرفوه ما يعرفني اصلا. حسيتها كاينه حاجة من وراء هذا الشيء، وانا ملي كنت صغيرة نحس باللي حاجة راح تصرى وتصرى صح، عندي احساس يعني قوي. قلت لها مانيش حابة افهمي، وهذه حياتي وانا اللي ن décider فيها. جات لي عطاتني كف، قالت لي يتسمى راكي تقامري فيا، دوكا نوريلك. خرجت وسكرت عليا الباب وانا نعيط ونقولها افتحي يا ماما افتحي، ما ديريش فيا هكا. قالت لي نهار يرجع عقلك في راسك نفتح. ريحت نبكي، من بعدها سمعتها تهدر ما نعرف معامن شوية هكا، وفتحت الباب ودخل خويا حسين. انا شفتو انا مت وحيد، خويا هذا صعيب بزاف وخاف منه، ملي كنت صغيرة يضربني. قال لي صح ما قبلتيش تتزوجي؟ قلت له هيه مانيش قابله. قال لي تسمى هكذا وتزيدي تصحي في وجهك. نحسبتها انا كي شفتها مت وحيد، هربت للقرنيه تاع الدار، حسيت روحي طفلة صغيرة وما رحمونيش. جيت ثم وريحته وهو غير يقرب واني نموت ونحيا. كي وصل عندي شطحني بشحال من شطحة. المرة الأولى مت وحيد، ورجع يخبط ويعاود وأنا نعيط للآخر تاعي، mais هو ما رحمنيش ثاني، قعد يقول لي دوكا تقبلي ولا ما تقبليش. عرفت بلي يما اللي عيطت له. الاخر جابها لي تحت وذني، ثم حسيت الدم يسيح من وذني وبديت نشوف ضباب بشوية. من بعدها ما جبتش الخبر خلاص واش راهو يصرى معايا. كيف طلت لقيت روحي في chambre تي مكسله، الضوء طافي، جيت نوض ما قدرتش، كسرني تكسار، كل حاجة في جسمي راهي توجع فيا grave. ريحت كذا غير نبكي، قلت يعني هذا اخ يدير فيا هكذا على جال الزواج؟ اصلا الزواج هذا من وراه حاجة، لا راهم مصرين هكذا يزوجوني بالسيف عليا. ريحت غير نبكي ونستغفر parce que حسيت الموت دخلتني. درت المخدة هذيك يعني درت ليها نلقاها معمرة دم، عرفت من وذني mais هكذاك وما داونيش للسبيطار، حطوني وخرجوا. عيطت تقوى تقوى، جات تجري فتحت الباب وطلعت عندي، حضنتني وقال لي منولة راكي مليحة؟ قلت لها مليحة عمري، ماشي حابة نزيد عليها. قلت لها شكون هنايا؟ قالت لي خاوتي كاملة هنايا. قلت لها علاش جاو؟ قالت لي عيط لهم بابا. انا قلت بالك بابا حن عليا وقال لهم ما تدخلوش فيها. ريحت انا وياها، هي متكسله عندي شوية هكا ودخلوا كامل خاوتي وبابا معاهم. جا خويا الصغير رفد هكا التريكو وزاد هبط التقوى، وهما وقفوا فوق راسي. قال لي بابا وليتي ترجعي في الهضرة لخوك الكبير، رجعتي ما تحشميش. مالا شوفي نقول لك غير هذا الزواج اللي تتزوجيه. وقعدوا يضحكوا. قال لي خويا الكبير عجبتك الطريحه ولا حابة واحدة خلاف باش تترباي؟ سكت ما حبيتش نجاوب وانايا parce que راح يزيدوني صح ونعرفهم مليح، ما حبيتش نناقشوا. ريحوا يستشفاو فيا وخرجوا. انا هما خرجوا وانا طرطقت، قلت استحالة نكون عايشه مع عائلتي هذو وحوش بشرية، mais هذه غير بداية برك. ريحت الليل بطوله كامل وانا نبكي على زهري العوج، حاولت نلقى حل وما لقيتش، قلت نهرب. من بعد قلت وين نروح؟ غنزيد نضر روحي برك، ولا يغتصبوني الناس ويطلقوني، ومجتمع تاعنا ما يرحمش. حتى جات في راسي فكرة انه نقتل روحي، مين ولي نستغفر، مانيش راح ندير حاجة تغضب ربي اكيد مستحيل. وليت نضت بالسيف نكركر في روحي، توضيت ومسحت وذني parce que خلاص لصقت ولصق فيها الدم جمد حاشيكم. رحت فرشت السجادة وريحت ندعي في ربي بلي ربي فرج عليا parce que تعبت بزاف. ريحت بلاك اكثر من زوج سوايع وانا نصلي وندعي ربي سهل لي طريقي، وان شاء الله يكون هذا الزواج خير عليا. كان لازم عليا نتقبل الوضع parce que غدوة. يتحدد مصيري ويبان علاه حابين يزوجوني بالسرعة هذه. كي خلصت كانت 6:30، خرجت قلت كاش ما ناكل parce que راني للشر من البارح. رحت نتكركر هكا، طيب في الحليب وريحت هكذا نشرب، حتى حسيت بها دخلت عليا الكوزينة غير تخزر فيا. قالت لي واش منوضك دوكا؟ قلت لها حابة نوض، احسن يشوفوني ويلقاوني مانيش واجدة. هي ضحكت وضحكت ضحكه من القلب، قالت الحمد لله اللي رجع عقلك لراسك وراكي فرحانة. وانا قلت لها هكا فوق قلبي، ماشي حابة برك المشاكل معاها، parce que كان نزيد نقولها ما نتزوجش راح تخلص عليا بطريحه تاع كلاب. قلت نتزوجو صاي، هذو مع عائلة نقعد معاهم ما نعيش معاهم. وليت قلت ندخل ندوش بلاك يتنحى عني السطر هذا، parce que قتلني خويا البارح خاصة من ظهري قسمهولي. دخلت للدوش هكذا، فرغت الماء فوق ظهري وانا حسيت بواحد الحرقة عجيبة، بقيت غير نبكي parce que انضريت تاع الصح. وليت كملت بالسيف وخرجت نشفت شعري، ni nettoyage ni كريمات ni ماسكات ni والو، حنا ما عندناش الشي هذا في دارنا، حتى وشعري وينشف وحده. قلت ندير الغدا، كي رحت ندير الغدا لقيت يما دير فيه، تشوكيت. قلت علاه كان خليتيني انا جيت درتو؟ قالت لي لا لا استريحي بك، ريحي ريحي انتيا، من بعد يجيو يشوفوك، خلي انا ندير كل شيء. انا استغربت، ما هيش موالفه تخدم نهائيا، كل شيء عليا. وليت قلت معليش، اصلا انا مانيش قادرة، غير راني نكركر في روحي برك. رحت تكسلت شوية وريحت نربط في الاحداث هذيك، قلت زعما واش من عرض راهي تحكي عليه ماما، وزعما العجوز هذيك هي اللي خطبتني ولا كاين واحد خلاف. كي تفكرتها خفت بزاف parce que وجهها ما يبشرش بالخير. كي لحق الغدا تغدينا ورحت لشومبرتي، قلت كاش ما نلبس عفسه خفيفة برك، يا اخي جايين غير يشوفوا. قلت كي تجي كاش ما ندير له قالب هكا يبطل عليا وصاي. لبست روبه هكا vert كانت عندي وصابو بيض، وشعري انايا كان صفر يهبل، خليته مطلوق برك وما درتش مكياج هكذاك، وخرجت نهبل parce que انا الحمد لله من ناحية الزين قلتلكم شابه بزاف. شوية هكا دخلت عليا ماما قالت لي حلي عينك كاش ما ديري يا منال، راهم دوكا يجيو ويا ربي وتغلطي ولا غير تخلصيها غالية، اقبلي وخلينا نتفكوا منك. انا حكمتني غصة mais ما حبيتش نبكي، قلت يفرجها ربي عليا ان شاء الله. ريحت نستنى حتى سمعت الحس، قلت سير جاو. حكمتني الخلعة وقلبي ماهوش مريحني خلاص. شوية هكا ودخلت يما قالت لي هيا ادخلي، رحت وراها دخلت هي الاولى من بعد دخلت انايا، وكما كنت متوقعة هذيك العجوزة هي. mais الحاجة اللي اتيريتني العجوز وحدها برك، ما جابت حتى واحد معاها. انا موالفه نشوف كي يروحوا يخطبوا يديو معاهم نساء، ما يجيوش وحدهم. استغربت، سلمت عليها وريحت، وهي غير تخزر فيا من فوق لتحت تكيل فيا وتعاود. من بعد قالت الماما قلها تجي تريح قدامي. انا خفت بزاف mais رحت. ملي قعدت وهي تخرب لي فيا شعري ويدي، حسيتها كي تشوف اليدي تفرح بزاف، mais ما فهمتش واش بيها هذه. شوية هكا وخرجت ماما راحت لبابا وخلاتني معاها، قالت لي واخيرا راح تكوني كنتي. انا ضحكت، قالت لي انتيا هي اللي عندي مده وانا نحوس عليك. قلت لها واش تقصدي؟ ضحكت برك وسكتت. حتى جات ماما قالت لها زغرتي انا فيسا، ونضي زغرتو. انا ما فهمتش، قلت لها يما على راكي تزغرتي؟ قالت لي راهم فتحوا. انا هي قالت فتحوا، انايا مت وحيد دمعه حصلت ليا بين شفر شفر. قلت لها راكي تحكي صح يا اخي، اليوم الرؤية الشرعية برك. قالت لي قدام المراة بلعي فمك، ما عندناش حنايا الشي هذا directement يعقدوا. ولات المراة هذيك ريحت شوية وخرجت، وانايا زدت شوكيت، يعني السيد ما بانش ومانيش راح نشوفو ولا كيفاه. رحت لشومبرتي كليت روحي بالبكا، قلت علاه ما خلاونيش نشوفو. كيفاه وليت يعني مرت راجل شرعا بلا ما نشوفو ولا نعرفو ولا نتعرف عليه؟ علاه رانا في عصر الجاهلية؟ كاينة حاجة من وراء الشي هذا. جيت فيه الارض وليت نبكي، قلت علاه زهري، علاه داير هكذا، علاه ما عنديش الوالدين اللي يحسوا بيا ويديروا لي خاطري. عندي عمي بناتو ما يزوجهمش حتى يدي ريانهم، كي ما يعجبهمش ما يقبلش، انا حتموني عليه، وفوق هذا الشيء كامل ما شفتوش. علاه هو ما طلبش يشوفني؟ وشنو هذا الزواج؟ شنو هذا التمرمد اللي راح نتمرمدو؟ وانا هكذاك دخلت ماما، رحت ركعت تحت رجليها، قلت لها يما ربي يسترك ويخليك ليا، بطلي مانيش قابلة، وربي يخليك بطلي، أنا حاسة بلي راح ننضر من الزواج هذا. ريحت نبكي ونحاول فيها، ما هي والو، خست عليا غير ضربتني برجلها الفمي حتى سح الدم. خرجت ووليت نحي في قشي انايا، حكمت بلاصتي ودموعي ما حبوش يحبسوا، حسيت بالظلم والحقرة، حسيت روحي تظلمت بزاف، خايفة غير كش ما يكون. ريحت في شومبرتي نخمم في حالتي وين راني رايحة، وعلاه السيد هذا ما شافنيش، قد ما سييت نلقى مبرر ما لقيتش. وليت رقدت، قلت خير ما نريح نشغل عقلي هكذا في الطالعة والنازلة، راح غير نمرض روحي برك. الصباح نضت لقيت الحس بزاف، خرجت لقيت خاوتي ونسام كامل جاو، حرت قلت هذو واش جابهم، علاه بكروا هكذا. رحت سلمت عليهم وهم يسلموا فوق القلب، ما يحملونيش خلاص. قلت لها يما هذو علاه جاو؟ قالت لي يباركوا. قلت لها في قلبي واش من يعني مباركة، والسيد حتى ما شفتوش وما نعرفوش. حاولت نتمالك انايا اعصابي خير من كش ما نخسر الهضرة وتضربني ماما قدامهم ونتبهدل. وليت سكت وريحت نتفرج فيهم هكا مقصرين. قالت لي مرت خويا حسين مالا راح تزوجي؟ قلت لها إيه ان شاء الله. قالت لي شكون هذا؟ قلت لها ما نعرفوش. قالت لها ماما وانتي واش دخلك، شكون هو؟ طلعي غير في راجلك وبلعي علينا. كي جاوبتها ماما بالانفعال هذا حسيت باللي كاينه حاجة، parce que كل ما يجبدوا العريس وجهها يرجع الوان. وليت نضت وخليتهم متلاصقين بيناتهم. انا خرجت لل hall نسمع في بابا يقول لهم يا عطات لي 100 مليون، واش بيك حابني نضيع الفرصة هذيا؟ انطق خويا علي بصح بابا العريس كيفاه معاه؟ قالوا علاه واش خصو حتى تتكبر عليه؟ سكت خويا. انا كي سمعت هكا فشلت، قلت sûr العريس كش ما بيه، بالك مشوه ولا اللي زاد وسوسني كي قال له عطاتني 100 مليون. وليت ريحت في شومبرتي انايا تفكرت كل شي جز عليا، طحت الدمعة سخونة تعبر على قهري ومعاناتي في دار بابا ويما. حابة غير نرتاح ونفسيتي تعبت بزاف تاع الصح. قلت اليوم لازم نلقى حل لروحي، كنت بزاف خايفة من العائلة هذه تاع يعني المجهولة اللي جاتني فجأة، اللي رايحة ليهم بلا ما نعرف عليهم شي، واللي واحد ما حس بيا وما قال بنتي راح تتعذب. تكسلت وضميت روحي ودعيت ربي غير يبعث لي حاجة تبدل لي قدري. راني تعبت من كل حاجة في حياتي، ماشي حابة نضعف، parce que كنا نزيد نضعف راح ننضر اكثر واكثر. لازم نكون قوية باش نواجههم. وليت نتصلت وجهي وقعدت تغديت معاهم كامل، كل واحد يخزر في الاخر. وهذه هي عائلتي، واحد ما يحمل الاخر، malgré عايشين في الفقر. normalement يكونوا كامل سند لبعضاهم، mais هما ما يحملوش بعضاهم في دار وحده وما يحملوش بعضاهم. اليوم داروا مرقه خضرة، مرت خويا كانت تاكل، من بعد قالت وشنو هذا العفن؟ انت خويا قالها ما تاكليش دوكا نشري لك بيتزا. انا ريحت حاله فمي ما نكذبش عليكم، انا هذه البيتزا كنت هذاك الوقت ما كليتهاش خلاص، وهو يدلل فيها قدامنا، احنا اللي مشتاقين ماكله. بابا ريح غير يدوح في راسو. قالت له ماما هذه على راك تجرس فيها هكذا يا اخي، لا ولاد لا والو، نهار كامل وهي تاكل والطفل ما جابتهولكش. انا صراحة غاضتني، ما نحبش تقولها هكا وتعايرها قدامنا. قالها بابا سكتينا يا مرا من حسك. مرت خويا حكمتها روحها، من بعد طرطقت تبكي. انا رحت تحضنتها parce que هذه حنينه معايا شوية، قلت لها ما تبكيش. ربي يفرج ان شاء الله. خويا كي شاف صباح هكداك مرته تبكي في الحالة هذيك قلبها على ماما، قالها لا تجرحي فيها، علاه هي اللي تحكم في الشي هذا؟ يا اخي ربي هو اللي ما عطاناش، علاه حابة تدمري لي حياتي؟ انا رايدها وحابة نكمل معاها حياتي حتى وما تجيبش صباح الولاد. كي شافت صباح هكاك قال هكاك فرحت بزاف والفرحة بانت من عينيها. أنا فرحت parce que ماما دايما تحب تخرب بيناتهم، كعت ما تجيبش malgré واعرة، بصح الأولاد تتمنيهم لعدوك. ولا حكم يدها وخرجها، وماما تتبع فيهم وتحط يعني تحط له في سعدو قدام الجوارين وتتبع فيه مرتك يا وحدة رخيص، ورجعت دايرتك كي الكلب تاعها. ومن الهضرات هذو كامل هي تسب وتعاير، mais من هذا كامل بابا لا تحرك ولا ناض، قاعد ياكل هو وخاوتي الاخرين، والله ما على بالهم خاتمين فن لا مبالاة. انا ما لقيت نضحك ولا نبكي على ظهري الكلب، ولا تريحت وكملت ناكل parce que نحتاج صحتي الايامات الجايين. حنا ناكلو ماما دخلت لبابا قالت له كان الحيط تحرك وانت ما تحركتش، علاه ما نضتش ليه كسرت له فمه، كيف يحكي معايا بالطريقة هذيك؟ قالت تستاهلي واش داك لمرتو. قالت له مالا نقول لك وراس رمضان بابا غير نطلقها منه وربي كبير. ولا خرج وخلاها تهدر. خاوتي ثانية خرجوا، قلت انايا نفرز الكوزينة، ايا بديت نهز في المواعين ومن بعدها هزيت عيني خزرت فيها، قالت لي راكي تستشفاي فيا. قلت لها علاه واش درت لك ثاني؟ قالت لي زيدي ترجعي الهضرة يا خي. جات حكمتني من شعري ومسحت بيا الارض. انا نعيط للاخر تاعي ونقولها اطلقيني واش درت لك، وهي تزيد قتلتني بالضرب تاع الصح. عرفتها بلي شاريتها لي هكداك برك ملي كنا صغار، كي قباح وخاوتي تجي ليا تضربني انا وتحقرني انا، parce que انايا جاية نيه بزاف، قد ما دير فيا نولي ليها، parce que يما ما نقدرش نزعف عليها، نخاف ربي يعاقبني. وليت نضت انايا من الطريحه هذيك، حسيت كل شيء وجع فيا، نصف الماعين ونبكي بزاف، محتاجه واحد نحكي له يحن عليا يا ناس، راح نهبل من المعاناة هذه اللي عايشتها. كي خلصت وليت رحت تكسلت وهكذاك فاتوا الايام 15 يوم بالتمام والكمال، وأنايا في عذاب من الشغل والطرايح اللي كل يوم ما ندي فيهم. كيعود بابا ما يحكيش معاها ويكون يحكي مع صاحبته، هي تجي تقتلني انا، تبرد قلبها فيا، كل ما تنفح لها تضربني. اليوم بكرت صليت الفجر ودعيت ربي فرج عليا، وخرجت كالعادة لشغلي هكذا وريحنا نتغداو. جا بابا قال لي وجدي روحك من على الربعة، يعني 4 أيام تعقدي. انا كي قال لي هكا رجفت، انا قلت هذه المدة كامل ما جاوش، قلت بالك بطلوا ولا حاجة هكذا، حتى دارنا عادو ما يهضروش عليهم. حسيت الدمعة راح تهبط عليا تاع الصح، ماشي حابة نتزوج. ريحت نخزر في بابا ونترجى، mais ما حبش يديها فيا وما قدرتش نهدر، خفت يضربوني. وليت نضت حكمت chambre تي وريحت غير نبكي، يا ربي نموت ولا يوصل النهار هذاك، يا ربي نموت وما نتزوجش، يا ربي ارفد امانتك، راني رجعت ما نتحملش، يا ربي فرج عليا، راني تعبت، يا ربي راني صغيرة ظلموني، خرجني من الظلمة هذه، راني ما قدرت لهاش. من بعد تهسترت ورجعت غير نخبط، ولي نلقاها قدامي نخبطها. دارنا كي حسوا بيا جاو لقاوني في الحالة هذيك، ماشي جاو تحضنوني ولا نحاول على خاطري، لا لا، بابا directement كمل عليا بركله حتى رجعت الدم يشرشر مني. وباش بعد وزادت ماما كملت عليا من شعري، قالت لي تنوضي دوكا تفرزي chambre تك، وانا صاي فاشلة بزاف وحاسه بالضباب ومانيش نشوف مليح. من ثم ما جبتش الخبر لعمري.